الرزق والبركة وقعت بيناتهم عركة، كل واحد يتفخر ويتبجح على الآخر. الرزق قال اش خير مني في الدنيا، راني الرزق والله لا يقلني على حبيب، مال وخيرات، وانا اللي نرد بنادم وجيه واسمه وذكار، تولي كلمته مسموعة والناس سيدي سيدي، يكون زينة المحافل، وفي كل ميعاد يقعد هو في الوسط والناس يقدروه ويعظموه ويبايعوا له. يعني البعابس ردهم روس، ومن بعيد يجيو يجريو باش يلحقوا فيه طريق ويكبوا عليه، وحاجته مقضية، وكل حاكم يقوم ويقعدوا في بقعته، وحتى عند ربي يبدأ محبوب على خاطر عنده باش يعمل الخير ويفرح القليل ويرضي مولاه ويحصل بقعة في الجنة. أشكون خير مني أنا اللي نطل عليه يا سعد ويا هناه؟ قالت البركة بلا بيا أنا ما ثم حتى شيء. عمركش سمعت امرأة تقول لولدها يجعلك انت تخلط ورسولي بارك؟ هذيك هي البركة. إذا كان البركة ما ثماش لا يقعد لا مال لا خير لا جاه. يزي قال لها ما تخضريت، هو ثم ما خير من رزق. كلمة مني وكلمة منك. قالت يا احنا اي نجربه، اي قدم انت. قالت له يا سي رزق ورينا خنارك. ثم رجل حطاب عنده 7 بنات، كل صباح يهز الفاس ويمشي للغابة يجيب هاك الحمي الحطب يبيعه في السوق، يدبر منه هاك ربيع ريال، يتفتف به طريف قمح، يروح به للدار يرحيوه يطيبوه كسكسي بكشكارته بوه على اخوه، القصعة كل ليلة تتلحس من غير ما يشبعوا. اما نهار البرد والشتاء هذاك لا يحطب ولا يجيب لهم ياكلوا ويباتوا يحكوا فيها مزاودي. هو خارج على الصباح وفاسه على كتفه ويلقى هالشباب واقف كأنه فرخ سلاطين. صباح الخير يا بابا. قالوا لك سعيد تربح وين ماشي على الصباح؟ قالوا وليدي قصد ربي نقطع نفسي. مد له كيس فيه 1000 ريال. الاخر طار بالفرحة، 1000 ريال زمانتها يصرفوه عمي، محروم من كل شيء هو ومرته وبنياته، والحم يثبت عليه ثبات. أم قابل لسوق الفلقة يضرب جيجو من البريمة وشرى قمح وزيت وخضرة وغلل وزويز كيلو مشماش وشوية فراول وإلى آخره، وروح مدحبا. فرحوا وزهقوا، جبدت الرحى ارحى وغربلوا كسكسوا، خرج مضى السكينة عندها مدة ما خدمتش، قصوا هاك اللحم طيبوه كسكسي من يديك الملاح، تعشاو وشبعوا شبعة اللي عمرهم ما يعرفوها، اكلاو الغلة طيبوا التاي سهروا إلى آخره رقدوا. هاو فاتكم بالكلام. في النهار بعد ما قضى هاك الفلوس وين مش يخبيهم وين مش يخبيهم، ثم خابية قديمة محطوطة تحت الحيط في السقيفة ما عندهم ما يحطوا فيها، ارمى فيها صورة الفلوس، يقول لك تو ما حتى حد ما يجي البال ليها. متعدي الروبافيكا يا اللي عندك سورية قديمة للبيع، صباط قديم للبيع، معون قديم للبيع. قالت الواحدة من بناتها خبر بيخرج بيع الوقت الخابية بتسطحنا. دقوا عليه قال نعم تشريشي هالخابية، خرجوها له قلبها قال خذوا فيها خروبة، قالوا مبروك عليك، هزها ومشى. هيا قلنا باتوا بخير. عالصباح قام الشايب يعرف عنده برشا فلوس ماشي يخرج يقضي الفطور وينفق، جاي يضرب على الخويبه يلقاها ما ثماش. وين الخابيه وين الخابيه؟ قالت له تبغي تنزل عليها انت، تشحسك بها، بعتها بخروبه. ضرب على راسه، تبيعها من غير ما تشاورني؟ قالت له لا انت مستانس عليها. وش حاجتك بها يا اخي؟ عندك ما تخزن فيها من غير محرانيه. قال له هذيك حط فيها 1000 ريال. شنو 1000 ريال؟ انت عندك 1000 ريال؟ وكيف تكسب 1000 ريال؟ علاش ما قلتش عليهم ومخبيهم في خابية متروكة في السقيفة؟ هذا كان من نيتك المقعمزة ومن قلة أمانك فينا. وخيتي هم رجال يتامنوا. أي نصبوه صبوحي، لكن شنو الفايدة؟ الفليسات مشات. هز فاسو وحل باب الدار وخرج ماشي للغابة، يلقى هاك الشباب واقف. صباح الخير يا بابا. هاك السعيد قال له تربح ماشي على الصباح. قال له يا اخي ما كفتكش ذاك ال1000 ريال اللي بتاع البارح؟ قال له وليدي، كيف يكونوا مش كاتبين راهو زايد، اللي ما يكتب يصعب. خبيتهم في خابيه متروكة في السقيفه، يا اخي المراة ما جا بالها باش تبيعها الا البارح بالسماء والماء وقت اللي فيها الفلوس. هيا قالوا ربي يخلف، هاو 1000 ريال خيرا. فرح هاك الشايب وتخلخل، ومقابله للسوق زاد قضاء قضية مهمه. فطروا، تعشاو، باتوا بخير. عالصباح قام ماشي يقضي قضية اخرى. هاو الفليسات جا مش يخبيهم كيف يروح بالسوق، فين يخبيهم ويحطهم؟ قد الزبلة محطوط وراء الباب، أحشاه فيها الفلوس الكيسة. الزبال متعدي وناقوس كريطة يضرب. قالت الوحدة من بناتها هز خرج له الزبلة هذيك. يبدا جا في الصباح ماشي يهز الفليسات، يلقى الزبلة تهزت. قامت قيامته. قالت بربي تو زبلة عندها قداش من نهار والذبان قلنا عليها، وزدنا كلينا اللحم وحطينا فيها العظام، قطاطس الحومه ولا تحش وتقعمز عليها، خرجناها في الزبال. اي هز فاسه وخرج، يلقى هاك الشباب هذاك واقف كالعاده. ما نطولوا بكلام، زاد عطاها 1000 ريال اخرين، اقضاء وروح. غربال نخاله محطوط في تركينه، احشى فيها الكيس هذاك. الصباح جا خارج يلقى الغربال ما ثماش. تي موش البارح كان غربال نخاله هوني؟ قالتوا نعم، بعته. تي كيفاش تبيعوا؟ هذاك مخبي فيه الفلوس. قالت صار انت باقي في صنيعتك، هذاك من قلة الامان نتاعك. نرجعوا للبركة والرزق. قالت له اخويا ايش عملت؟ قال لها الألف الأولى والثانية والثالثة مشاو، كل 1000 ما يقضي منها إلا قضية نهار. قالت له هذاك من قلة البركة، اقعد تفرج تو، اقعد على جهة وتو تشوفني ايش نعمل. يبدا الحطاب اتعارك مع مرته على غربال النخالة اللي بعته، وهز فاس وخرج. يلقى هالمرأة الكبيرة قاعدة على العتبة، سفساري حرير من قراص وعصابة كحلة كيف التوت، الشعيرات محنين هايلين. قالت صباح الخير يا وليدي. نهارك سعيد يا أمي، وين ماشي؟ قال لا مش نحطب. قالت تاخذش هالرويل وفيه البركة. قال لها المعروضة مبروكة. أخذا من عندها الريال هذاك ومشى مش يقضي كيف العادة. ومنها قالت يا احنا فدينا من اللحم، لو كان ناخذ اليوم ولد بحر. مشى لسوق الحوت، خذا بورية. ندكم وشهيكم انتم مش مشتاقين. زويز كيلو بطاطا، شوية قراعة، فلفل، طماطم الى اخره. اصرف نصف ريال. وصل هاك القضية هذيك للدار، فرحوا بهاك الحوتة، عباو القصعة بالماء، حضرت السكينة، واحدة شادة واحدة تقشر. هما شقوا الحوتة ويلقاو في كرشها بلارة، طرف بلار. هزتها واحدة من البنات ارمتها في العارضة نتاع باب الدار. اي جا الراجل تعشى ومشمشوا وقسموا الراس، كل واحد مص من جهة، عملوا كيف شبعوا رقدوا. قبل الليل فاقوا ملعوتين من غطاية نومهم، الباب يعزق. اشكون جاينا فيها الليل؟ قوم شوف، قوم شوف انت، قوم شنو ايقا اشكون؟ قال له حل امان الله عليك. حل الباب يلقى راجل ما يعرفوش. لاباس يا ولدي؟ قال له يا سيدي يا اخي انت ماكش فاطمة؟ قال له باش سمعنا الخير. قال له ما شفتش هالضوء هذايا؟ هي قال له نشوف فيه. عمري ما ريت ضوء كيف هذا، ما فهمتش منين جاي. قال له هذا جاي من دارك، اخرج للشارع وشوف. خرج للزنقة، دار باب الدار، يشوف في باب الدار يبقص بقيس، خارج منه ضوء كأنه 500,000 شمعة. قال له عندك حاجة ورا الباب ولازم هذه في العارضة. قال له ما في علم شيء، تستنى ترى نشوف. عيط للمرأة، يا بنتي ايش عندك في العارضة؟ وقالت له الحوتة كيف شقيناها لقينا فيها بلارة، رميناها ثميك. تراه جيب لي كرسي. جابت كرسي، طلع اجبدها. الراجل قال له يا سيدي هذه راهي ياقوتة، كان ما تعرفش، وياقوتة كيف هذه ما يكسبهاش السلاطين، ما يكسبوهاش. قالوا انا نسمع بالياقوت، عمري ما ريت ياقوتة. قالوا هاك شفت الضوء نتاعها في الليل كيف نو، هذه راهي تجيب لك المضرة لو كان يفتنوا بيك ويخبروا عليك. هي ما تعملها. قال تعرفش كيفاش، هذه راهو سومها غالي، لو كان نشريها من عندك بسومها توا يقولوا هالمال منين جاه، وتخاف على نفسك. اما اين نعملوا حيله، اعمل نفسك ما في علمك بشيء وخبيها عندك شي داموس في الدار، وانا نعمل نفسي براني وجيت من اسكندريه نفكس فيك وجبت لك الورثه نتاع خوك، وندفع لك الفليسات وناخذ الياقوته، انت ما تعرفش قيمتها وما صلحلكش. قالش بي الله يبارك. من غدويك مصراوي لابس قفطان يدور في البلاد ينشد على سي فلان، من سوق لسوق، من حومه لحومه، حتى وصل للمحرك متاع باب الزيرة. قال له ايه نعرفه هذا، يراه مستانس يقعد في قهوة اللوح. مشى لقهوة اللوح، بربي تعرفوش سي فلان؟ قالوا له هاوك. امشى له، السلام عليكم. وعليكم السلام، تفضل سيادتك، يظهر لي عليك مصراوي. ايوه. قال له من اسكندريه، بربي تعرف فلان؟ قالوا راهو خويا. قالوا نعرفه، راجل كويس قوي، تاجر كبير، اما راهو توفى، ضرب لاخر راسه، تغربت عينيه، طاح دايخ، رشوه بالماء فاق، الناس داروا به يسكتوا فيه وما شنو. قال لهم خوه هذا السيد هذايا كان شهبندر التجار في اسكندريه، مات اليوم شهرين وما خلى حد، ما كانش متزوج ولا الخديوي لم التركه نتاعو وسمع بيه عنده خوه في هالبلاد هذه، كلفني باش نجيب له ورث خوه، وراهم كيف ما نقولوا 10 صنادق باللويس، حطيتهم في الفندق الفلاني. ايا كريتة هزت الصنادق لدار الحطاب، خذا الاخر الياقوته ومشى على نفسه. ومن غدوك سي الحطاب جاب امين البنايه وبدا يفصل في البيانوات. في 3 شهور من زمان ولات السرايا تسكت الصغير، والبنيات عرسوا من ولد القاضي لولد المفتي لولد التاجر لولد الوزير، وسي الحطاب ولا لك سي فلان الفلاني من اعيان البلاد. والبركه قالت له يا سي الرزق اشنو فكرك؟ قالها ماينه بلا بيك انت انا ما نسواش.